كل مرة القيمة باللحم، هالمرة القيمة بالدجاج، صدور دجاج بدون عظم 4. حمص مسلوق ومنقع ومغسول 40,000 مرة، ورقتين غار ومي، كيلو دجاج 4 التار مي، ف1 إلى 4. راح ناخذه ونسلقه لمدة ساعة، وكوب عدس. بهاراتنا اليوم: قرفة عودتين، نومي بصرة، ليمون مجفف، هيل عادي وهيل اسود هندي، عود الدارسين راح اكسرها بالمطحنة، هيل هندي الاسود، هيل عادي، نومي بصرة نكسره ونطلع النوى من عنده حتى يصير مر. شوف هنا جعاصة الثوم، خلي نومي بصرة بيها وشوية هاي crush، نفتحها منا، نسوي اللوخ، وذولا طلعناهم ينشمرون. جيله. اوه، هذا الكمون خلي فوقه هذين البهارات، وهاي الخلطة جاهزة. سكاكين على طول عمية حيل نستعمل. بصلايه نص راح استعمل، كفخ وقشر، انعم ما عندكم قصوا. لوفه هيجي ونقص ال side الثاني. نار وجدريه، زيت زيتون، نزل البصل ونحمسه شوية على ما يذب نفسه. قطعه زبد، معجون طماطه، نحمسهم سويه، نضيف البهارات ونخلط. من توصل هاي المرحلة 5 دقائق تطلع ريحتها شويه، نطفي النار راسا ونعوفها، نتركها شويه، وهاي الزفره نشيلها. نجي ناخذ قطع الدجاج، شيل ورق الغار، خلي الصلصه على النار، نحميها شوية، ونضيف الدجاج والحمص والعدس ونهرسهم ظهر الچمچة بهالشكل لحد ما يتجانسون، وهذا القوام اللي نريده. ونجيب مي الدجاج ونصب فوقه، نقبغه ونخليه على نار هادئة، وبين فترة وفترة نخوطه ونسده لمدة تقريبا ساعة، ربع ساعة من الساعة. ونخلي الملح. شنو يجي ويا القيمة؟ تمن. عندي هنا تمن بسمتي حطه كلش طويلة، غسلته ووخرت النشا من عنده، وهسه راح اخليه بالجدرية، نغرقه بالمي. كل ما الجدرية كبيرة كل ما التمن ياخذ راحته وينتفش. خليه على نار عالية وفورة واحدة سريعة. عندي هنا شوية زعفران راح اطحنه. حليب، حميت الحليب شوية بالمايكروويف حتى يحمى، وهذا الزعفران فوقه، خلطه شوية، وشوف الحبة شلون ايش كبرها صارت. قطعة زبد، ملح، نخوطه شوية. نجيب الحليب والزعفران نصبه شوية عليه، نسوي له foil على نفسه هيجي بهالطريقة، نجمعه كله بالوسط، سده ونخليه لمدة ربع ساعة مطفي. القيمة جاهزة، نجي نذوق، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اوه، شلون طعم هذا؟ رهيب، عبالك لحم، ما تقدرون تقولون انه هذا دجاج. طعم خيالي ومكانكم خالي.